بسم الله الرحمن الرحيم. أولا أوجه الحمد كل الحمد والشكر كل الشكر إلى خالق الحمد والشكر، ثم الصلاة والسلام على من له حق واجب الذكر علينا. وكم من إساءة لو فاتنا ذكر هذه الجامعة التي أقيمت في رحابها هذه الدورة التدريبية الشهرية، فنقدم شكرا معطرا بالوردة والياسمين إلى شيخ هذه الجامعة العالم الجليل المحب للعلوم النبوية، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كن عالما أو متعلما، وفي أخيرا محبا له. فهذا عالم ومحب للعلوم النبوية، حيث فتح صدره وكل ما يمتلك لنشر هذه اللغة العربية أمام الطلاب الدارسين والمعلمين، فالشكر له من أعماق القلوب. ثم نقدم الشكر المزيج بالامتنان من سوداء الجنان إلى هذا المعهد العربي الإسلامي الذي هو لا يزال يبذل جهوده الجبارة لنشر هذه اللغة الحبيبة وإيقاظ الوعي الإسلامي في قلوب الطلبة كي يتمهروا في اللغة العربية التي هي أساس العلوم النبوية. ونقدم الشكر إلى هذه الدورة التي مكنت الطلاب أن يتعلموا اللغة العربية، ثم صاروا على مكان يتكلمون بها بالبداهة ويستخدمونها في الكتابة والخطابة. وبعد ذلك نقدم الاحترام والحب والأخوة إلى خدمة الطلاب الذين تعلموا في رحاب الجامعة، فصرفوا لنا الود والحب وبذلوا لنا كل ما عندهم من الاحترام والتكريم، فلهم أيضا الود والاحترام، وهم دائما في سوداء قلوبنا وفي دعواتنا بإذن الله تبارك وتعالى. وأخيرا أنا أريد أن أقدم بين أيديكم كلمات عديدة. هذه الدورة التدريبية الشهرية التي فاضت في رحاب الجامعة اليعقوبية زادها الله قبولا وشمولا،
كأنها منهل فاض، وأنتم وردتم وأخذتم بقدر ما استطعتم، وشربتم من الماء العذب حسب ما عطشتم. ولا تتمكن أية مؤسسة أو مدرسة أو جامعة مهما صغرت أو كبرت أن تودع في الطلاب مقدورات استطاعوا بها أن يتكلموا بأية لغة مكان هذه اللغة العربية الوسيعة الشاملة، فقط في شهر واحد أن يتعلموا كل اللغة أو اللغة كاملها، لا كلا. ولكن هذه الدورة قد علمتكم ومكنتكم وأودعت فيكم أكثر مما ظننتم ونحن نظن. كما أنتم ظننتم قبل المجيء إلى هذه الجامعة، كنت ظننت وتكلمت مع أستاذ كبير في رحاب دار العلوم التابعة لندوة العلماء، وهو كذا قال: ماذا تفعل هذه الدورة التدريبية الشهرية في شهر واحد؟ وإلى أي نتيجة تصل هذه الدورة؟ ولكني لما وصلت ورأيت بعيني رأسي تحيرت، وأدهشتني النتيجة الرابحة. وكل ذلك ولكنكم أنتم ما أخذتم إلا نموذجا بين حياتكم التدريبية في هذه الجامعة. لو أنتم سلكتم طريقا على طراز هذه الدورة التدريبية في حياتكم القادمة لا تتمهرون إن شاء الله في هذه اللغة، لأن المهارة والبراعة تتطلب من الطالب الوقت الكثير، والطلاب بخيل في وقته في سبيل الدراسة، في سبيل اللعب وغير ذلك. ما شاء الله هو سخي جواد. فعليكم أن تجتهدوا بعد المغادرة من هذه الجامعة، وأوجبوا على أنفسكم أنكم تنفقون الوقت الكثير أو على الأقل 3 ساعات كل يوم لهذه اللغة العربية بإذن الله. وكذلك أمر واحد، إنكم ما شاء الله تظاهرتم بما تظاهرتم، قد قدمتم لنا تمثيلا حول طبخ الطعام، هذا من أحسن التمثيلات. ولكنكم لو أنتم أظهرتم أسماء الأشياء التي أنتم اشتريتم من السوق أو استعملتموها في الطبخ لكان هذا التمثيل أحسن. والله يوفق ما نسينا، والله يوفق ما نريد، وهو من أحسن التوفيق
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.